ايه ابناء الناصريه، ابناء ذي قار، اريدكم توصلون لشيوخ العشاير مال الناصريه. ذاك اليوم البدور ما قصروا بفزعتهم وبوقفتهم ويانا. هاي العالم هسه جاي تتبرع، اللي جاشتين او جاي نلم او نطبخ ونصعد للمرضى، نلم ونطبخ ونصعد للمرضى. نريد فزعتكم، مو بس لا مسؤول نريد فزعتكم ويانا. من كل شيخ عشيره يجيب له كم طلي هنا نسوي اكل، لان اكل المستشفى ما ينوكل. كباب ابيض، وين صايرة كباب ابيض؟ هنا باوع اخوانكم شو يسوون، باوع اخوانكم شو يسوون. نريد من شيوخ العشاير يجون ويساهمون ويتبرعون ويا العالم. شوف اخوانكم جاي شو يسوون، باوعوا باوعوا. شارك البث ابناء ذي قار، باوعوا باوعوا باوعوا. شوفوا زلم الناصريه، باوعوا. نريد من شيوخ العشاير، نريد فزعتهم ويانا. والله العظيم اللي جاي نقدر عليه نسويه. اللي عنده دجاجات يجيبهن احنا هنا، واللي عنده تمنات يجيبها. والعالم انتم عمي 500 نفر شاركوا، الكل يشارك. شوفوا زلم الناصريه، وين شيوخ العشاير؟ بس لا اجى مسؤول يفزعون ليه، بس لا اجى واحد بالدولة يفزعون ليه. وينهم؟ موكب الناصريه، موكب الناصريه، موكب الثوار، الكل يشارك لنا البث. يلا يلا هاكو هاكو باوع هاكو، يلا الكل يشارك. وين بويا؟ وينهم شيوخ العشاير؟ وينهم؟ وينهم اهل المفطح؟ احنا نريد نسويهم اسهم صغار ونصعدها للمرضى. هاي شوفوا وين شيوخ العشاير؟ البدور ذاك اليوم لعبوا جولة، الشدة لعبوا جولة، الكل يشارك البث. هسه كم شيخ عندنا بالناصريه؟ لو كل شيخ يجيب له طلي ويتبرع له بتمنات هنا، يعني عبارة خادم الحسين. ابن خيون وينك عمي؟ وينك يا ابن خيون عمي؟ يلا عم نريد غيرتك وفزعتك ويانا. وينهم؟ وينهم آل غزي؟ آل غزي وينهم عمي؟ وين فزعتهم؟ محمد آل مشهد عالراس. وينهم؟ عمام بن زيد، وينكم عمام بن زيد؟ نريد فزعتكم. يلا الكل يشارك، 700 800 نفر الكل يشاركون، الكل. بويا الحسينات وينكم؟ وينكم بويا؟ بويا وين الشيخ قيصر عمي؟ يلا بويا شوف اخوانكم شو يسوون. شوفوا وين الشيوخ العشاير مال الناصري يا بويا؟ شبابنا الكل تشارك، الكل يشارك. بويا شيخ حاتم وينك بويا؟ وينك؟ يلا بويا آل ابو حمدان بويا وينكم؟ الكل بويا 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 علي القصير ما مقصر ويانا. هاي يقول باكر طليان اثنين على ابو حمدان. هذا ابويا حسن كتاب هم ما مقصر، بعد قلبه حسن كتاب وطباخنا ما يقصر. الكل يشارك، الكل يشارك. اهالي الناصريه شوفوا خدمتهم، شوفوا خدمتهم، الكل يشارك. بويا المشرف وينكم بويا؟ وينكم بويا ابو تماره؟ وين ربي؟ شاركوا. ابو حاتم بويا شيخ قبيلة عتاب بويا وينه؟ وين ابويا؟ الكل يشارك البيت. ووصلوا لنا يا الشيوخ العشاير مال الناصريه، والله شباب وما عندها جاي تلم وتجيب وتتبرع وتساهم. الشيوخ العشاير نريد وقفتكم ويانا، نريد وقفتكم. شوفوا قواك الله نور، قواك الله. وين ابناء الناصريه؟ وين شيوخ عشائر الناصريه؟ اكو شوفوا تحسوني. يلا ابويا اهل الكرم، اهل الناصريه، تريليون. هلا هلا هلا. اليوم اهل كربلاء ما قصروا، اليوم ما قصروا، ما يهم وصلنا هنا هناك ودوا، ما قصروا. لو يتبرع له بدجاجه للعالم المرضى انعم الله عليه. الكل يشارك يوصل للشيوخ العشاير مال ذي قار، شيوخ عشاير ذي قار، نريد وقفتهم ويانا، وقفتهم ويانا. البدور 7 بعران او جابوا كل احتياجات الموكب. بويا وين الشيخ ال حاتم؟ وين ابويا؟ بويا غير عسوري، غير عسوري، غير عسوري. خضير وين ابويا؟ بويا ابويا وين ابو حاتم؟ وينهم؟ هلا ها؟ بويا وينهم مال زيارج؟ بويا فزعتكم؟ وينهم مال زيارج؟ تريليون. هلا هلا يمعط هلا. حي الله الزيارج، حي الله عشايرنا ابويا مال الناصريه، حي الله السادة. هلا يمعط هلا. شوفوا حسوني شيش ويحط، قواه الله حسوني. باوعوا شوفوا فزعة حسون ويانا، شوف هلا على راسي. الكل يشارك البث. وينهم ابناء ذي قار؟ وينهم؟ وينهم شيوخ العشاير؟ هاي وقفتهم، هاي هسه من يخدم عبارة خادم الحسين، هي هاي الوقفة. والعنده ثواب ويقول عندي ثواب ولا زيارة، زيارتك واصله وهنانه، زيارتك واصله، خدمتك اخدمها بباب المستشفى. يلا ابوي، قلنا نريد ثلج جابوا ثلج، قلنا نريد ماي جابوا ماي، قلنا نريد اكل جابوا اكل. وهاي قواتنا الامنية واقفة بالباب عمي، حماية للمستشفى، اللي يحتاجه يجيبونه. اطني جداره. وذول السواق مال الاكسجين ما يقصرون بعد قلبي. اليوم باكر، وباكر المن، وباكر المن كربلاء، باكر للنجف، باكر للنجف. اهل النجف، اهل الناصريه باكر جايينكم، فزعتكم وياهم. الكل يشارك. هاي مستشفى العامة الناصرية، او تشوفون اول باول شو يصير بالناصرية، تشوفونه شنو اللي يصير. هاي خيمة ابطال الناصرية، خيمة ابطال الناصرية. الكل يشارك. هلا يا معطى هلا بويه. شيوخ العشاير، شيوخ العشاير بويه، آل غزي، البدور عالراس، آل زيرج عالراس بويه. تحياتنا لشيوخ العشاير، بس احنا نريد وقفتهم هسه، مو بوقفتهم من يجي واحد مسؤول وهاي، وقفتهم هسه نريدهم شيوخ العشاير. بويا المنشد عالراس، تحياتنا لهم. وآل غزي عالراس، فزعتهم هسه نريدها. على راسنا، تحياتنا لشيوخ العشاير، ونريد دعاكم للعالم المرضى الجوه. والله باكر هذا شو؟ باكر 50 طلي من حضرتي. يا بويا ما اريد 50 طلي، بينا طليين كافي. اخذ ال50 ويجيب لنا ال5. قل الصفر، شيل الصفر، شيل الصفر، جيب لنا بس ال5. والله عمي جاي نذب جهدنا، دجاج نجيب. قواهم الله، قواهم الله. الشغب، الشغب، قواكم الله، قواهم الله. الشغب خل تصفن. على راس ابويا، الصبح ابويا على الراس. شنو عقل؟ ترى المال ولا؟ لشيوخ العشاير شلع قلع. ونريد وقفتهم ويانا بمستشفى العام الناصريه، وقفتهم على مود، وقفتهم ما تنسي. الكل يشارك. هاي الشباب جاي تطبخ او جاي تطبخ او جاي تشيش ونصعد. قواهم الله، قواهم الله، قواهم الله. وشيوخنا العشاير ابوي، نريد فزعتكم، همتكم بويا على الراس، على الراس بويا الغزي. وقفاتكم انتم من الدور ما تنسي. اوه اوه بويا خلوا شيوخ العشاير وقفتهم توقف في الناصريه، خليهم يساندون الناصريه، بس مو وقت ما يجي مسؤول او صفقوا له او خلوا الطليان تعبر على الجسر يوصلونها للحكيكه. هسه عندك ثواب، عندك شيء تريد توزعه بثواب الحسين جيبه هنا. خوش، لان الاكل ما ادري ايش اقول لكم هناك يوصلون تعبان. هذا جاي يعني الثواب بلكة الله ننطبخ الثواب ونوزعه للعالم تشافه. فهاي الاكل اللي جاي يدخلونه ما نريده، احنا نريد الاكل اللي يتوزع بايام وبايام محرم، نريد هسه نوزعه، هسه نتبرع بيه ونوزعه. الكل يشارك. انا سويت هذا البيت، نريد نشوف وقفة العشاير، نشوف وقفة. ماشي، يلا ابويا، كل من يشارك البث للقبيلة مال العشيرة مالته، كل من يشارك البث. او تحياتنا لكل قبيلة او كل عشيرة بالناصرية وخارج الناصرية. يلا ابويا، وينهم؟ ها؟ لا ابويا مو مشي، مو مشي. هاي الا ما تحشم محافظتك، تحشم من؟ تحشم الغريب؟ ها؟ نتنخب الدول؟ الغزو اريد وقفتهم هسه ويانا. ايه البعران ذبحوها على الجسر يجيبونها هنا، هنا هسه. يلا، وهذا المقطع توصلونه للشيوخ العشاير مال الناصريه كلها، الما يوقف بهاي الوقفة لا يحكي ولا يسولف. مال غزة ما نريد نقول راح على المنشد وما حد ظلم مكانه. لا ابويا، لا ابويا، اكم مكانه، راح ابويا واكم مكانه، اكم مكانه، والكل يشارك. يلا ابويا، الكل يشارك البث، واريدكم توصلونه لشيوخ العشاير، ما نريد وقفتهم وي يجونا يعني الحكومة ويوقف له وي مجلس البلدي ويوقف لمدري ويامن ويذبح له، يجي هنا يذبح باب مستشفى العام. خوش، يلا والكل يشاركه.